عند الجامعة بلازا ورا الجامعة، كلية الأرصاد والبيئة. ما شاء الله سردين هذا. سمكة حية ما زالت. أسماك تخرج من فتحات المجاري متناثرة في كل مكان. حية هذه. أي كلها حية، ما زالت حية. هذا شكله خلاص لما خرجت الروح الأخيرة. الأسماك خلينا نلقط يا شيخ، ناكلها اليوم غدانا. هذه تتحرك. شوف صراحة تتحرك فوق. تحركت. اسمع خلينا نلقطها يا شيخ. لقيتها وارميها في المويه هناك تعيش.